قاعدة اولد وزوجي راح ياكلها. لحظة، قاعدة اولد؟ Okay، انا هنا. إيه. قاعدة استنى ال baby. يعني بغرفة okay، بالله خل تكمل. وين يزن؟ يزن راح يجيب هارديز عشان ياكل، تخيلوا. يزن أنا منو هذا؟ اكيد الزوج. لحالي، وهذه هي الغرة اللي قصيتها امس عشان يعني لحالك قاعدة بصاله الولادة ورجلك دا يجيب اكل ويجي، زين، وقاعدة بالملابس مال عمليات. حبيبتي، يعني شو تريدين؟ يعني اقابل الكاميرا والزم لك الطفل لا يلبط علي وعلي يجي؟ يعني اقص الحبل السري، اقص الحبل السري. يعني صاله الولادة وصلنا احنا انا وياك طابين صاله الولاده. اي ادري يا خصوصية هاي على صفحه، يعني بس يعني okay، هسه افتهمنا بالبيت وطب وطع صاله الولاده، يعني بعد فد شوية شو اسمه طالعه بيد، تقولي طالعه بيدك. يعني والله العظيم ما استبعدها نوصل مرحلة تجي تولد تفتح لنا بث مباشر: شباب، موعد ولادتي، كبسوا كبسوا، واحنا لازم نجر الولد، نحط ايدنا ونجر الولد. ليش شو تسوي؟ هاي وصلناها، هاي صارت الولاده، صارت الولادة بالغرفة مال العمليات، لابسه مال العمليات وقاعد تولد وقاعد تصور وهي قاعد تولد. يعني اعيط بدالك؟ اعيط بدال اعيط اعيط. اللي بعده.